هنا في ولاية البليدة كانت وجهتنا نحو أحد محلات الحلاقة الخاصة بالرجال. وقفنا هناك على الإقبال الكبير للشباب على مادة الكيراتين لترطيب شعرهم والحصول على التسريحات التي يرغبون فيها. كيراتين هذا les gens كاع ما يديروه، وحاجه شابه، وكاع يحبسوا شغل شعرهم ماشي شباب واللي شعره شباب تاع، وهذه la mode جديده كاع ما يديروه. Phénomène جديد، هي c'est une protection. موسم الاصطياف، راك شايف السخانه، البحر، la piscine، même protection للراس. كيما حاب ياخذ راسك تولي خفيف، تولي تنوض الصباح تمشط وتخرج، ما تبقاش قاعد له تحوس عليه. راك شايف داخله ثاني تبع شويه la mode. الحصول على شعر أملس حريري أصبح هوس الشباب الوحيد، حتى وإن كلفهم الأمر دفع مبالغ مالية معتبرة. هي impossible دير la kératine وحده parce que شعرك ينحرق، تسمى لازم دير له صوالح تاع protection من هنايا يسقام لك، ما على باليش كيف نقولوا minimum مليون، زعما باش دير la kératine ومن صوالح نقولوا مليون، هو يوصل حتى 2 مليون بالك اكثر. غالية التحفيفة هذه، الحفوة 100 و 150، وهذه التحفيفة ما كانش قليل حفظ. نديرو كيراتين، نديرو على السيشوار صوالح باش يقعد شعرنا شباب كيبري. ظاهرة الإقبال على محلات ومستلزمات التجميل تزداد بمرور الوقت لدى الشباب، وحتى الأطفال أضحت تستهويهم الفكرة وتثنيهم عن التفكير في الدراسة وأمور الحياة الهادفة.